الوغ نحاولوا نبداو بلا كيسيون ديال غنبقى من اللي نشوف لي كيسيون ديالكم ونحاول نجاوب عليها بيان سور لي كيسيون اللي ممكن دغيا نجاوبوا عليهم. لا كيسيون ديال مهدي. السلام عفاكم. بغيت نعرف دابا إلا عطاونا دو كورب فواحد لوسيلوسكوب، وحدة تاع لا طونسيون وحدة تاع لو كورون، باش نعرفو كيفاش غنكالكوليو لو ديفازاج اونتر لي دو كورب. تري بيان، دونك قالك الا عطانا شي حاجه ديال الكورون يعني واحد اي دو تي وواحد لا طونسيون اي دو تي. ها مثلا اون سيبوز كو مثلا عندنا ان سيركوي اندكتيف، ان سيركوي اندكتيف كيكون لو كورون اون روتار، لو كورون اي دو تي كيكون اون روتار. ان سيركوي اندكتيف ماشي بيرمون اندكتيف، يعني يا اما لا ريزيستانس اون سيري مع الاندكتونس او الاندكتونس اون باراليل مع لا ريزيستانس. دونك لو كورون غنعتبروه انا هو هذا، يعني نعادمو الاول مثلا سينوسويدال، وغنعتبر الكورون يعني غنعتبر غنعتبر لامبيدونس زد راها بيان سور كبر من واحد عارفين، باش لو كورون يجي صغير بيان سور او نيفو دو لا فالور ماكسيمال لامبليتود في الفالور ماكسيمال. دونك لو كورون مثلا ندير هاكا ياك. شوف معايا بويسكو خديت هنا زيت سوبيريور ا 1 بيان سور هادشي علاش دابا يو ماكس بالنسبه ليا، هادشي علاش دابا هنا ملي جيت نشوف كنلقى بان شوف يو ماكس، ولكن هادي شناهي هادي اي ماكس صافين، هادي اي ماكس صافين. دونك كتلاحظ بان الكورون جا تحت الطونسيون. علاش؟ حيت خديت زد لامبيدونس زد سوبيريور ا 1 حيت يو ايكالا شحال ايكالا زد فوا اي، يعني اي شناهي اي هي يو على زد، يعني الا خديتي زد كبيره بيان سور اي غتصغر صافين. دونك انا خديت هاد لا كونديسيون. المهم هنا ما كيهمنيش دابا، اللي كيهمني شنو هو داك الهضره اللي قال سميتو الديفازاج. الديفازاج نورمالمون واش كاين كاين لو طون، دونك الديفازاج بالنسبه ليا هو هاد البلايص هادي من هنا لهنا من هنا حتى لهنا، هو هاد البلايص هادي. هاد البلاصه كتسمى دلتا تي وكتبقى تعاود هنا عاوتاني ميم دلتا تي، هنا عاوتاني ميم دلتا تي. علاش دلتا تي تبقى ثابته؟ حيت لا بيريود ديال او ولا بيريود ديال اي متساويين، لا بيريود ديال طونسيون ولا بيريود ديال الكورون متساويين. داكشي علاش دلتا تي كتبقى كونستون شاك بيريود. انا نصيفط لكم لو ديفازاج اونتر لي دو كورب. صافي كتجي كتحسبو من هنا نيشان وكضربو بيان سور في السلم ديالك. بحال مثلا نشوفو هاد الجلوبال مبغاش يتيليشارجي ليا، انا ما عندي مشكل ديال لا كونيكسيون باش نشوف نشوفو بالضبط ليكزيرسيس. هاد لي كيسيون غنبقى نجاوب عليهم من الليل صافين. واش الجروب كتعمرو ليا كنرجع كنلقاكو كنلقى خصني نبقى نقاد بحال دابا. الوغ في هاد ليكزيرسيس هذا خصني نجبدو من سميتو، خصني نكون موجود الصراحه ماشي مشكل. نمشي لي هنايا باش يبان ليكم. صبروا الفيديو واش ممكن نديرو لي الوغ نكملو. هذا هو لي بروف اللي لاح السي مهدي. دونك هنا شوش قال لك اسيدي عطيني، هو نورمالمون كان كيقلب بالضبط، كان كيقلب على هادي على الديفازاج متفقين. يو ماكس معروفه، يو ماكس هي هادي. نحاولوا نشوفوها هنا نيت يو ماكس هي هادي، شفتوها ولا لا؟ غنجي لهنا ونشوفها شحال بالضبط متفقين، وخاصني نضربها في السلم ديالها متفقين. شوش عندي هنا السلم ديال الطونسيون، شوف هنا عندي او، دونك ها هو هذا كيتسمى الكاليبر صافي. الكاليبر هذا كيتسمى الحساسيه الرأسيه، هذا كتسمى الحساسيه الرأسيه وهذه كتسمى الحساسيه الأفقيه متفقين. حساسيه رأسيه حساسيه أفقيه، او لا سونسيبيليتي فيرتيكال سونسيبيليتي اوريزونتال. سونسيبيليتي اوريزونتال ديما هي الكاليبر ديال لو طون، اما سونسيبيليتي فيرتيكال تقدر تكون اما الكاليبر ديال الطونسيون او الكاليبر ديال الكورون. دونك لا سونسيبيليتي هي الكاليبر، اما كنقول سونسيبيليتي اما كنقول كاليبر، المعيار صافي. دونك هذا الكاليبر ديال الطونسيون عارفين. وعندي واحد الكاليبر اخر حاطينه ليا هنا ديال الكورون، ها هو شفتيه ولا لا؟ باقي لي واحد الكاليبر اخر حتى هو تاع لو طون، ها هو نديرو بالخضر. الكاليبر ديال لو طون، الكاليبر ديال لو طون هو هاد لاكس، هذا الشيء هذا هو الكاليبر ديال لو طون عارفين. هنا عندي جوج حوايج اللي عندي هنا راه عندي الكورون وهنا عندي الطونسيون. هذا الشيء علاش عطاونا واحد ديال الطونسيون
وواحد ديال الكورون، اما هذا ديال لو طون. وقال لك اسيدي شوف معايا، هادو بجوجهم سي سون دي سينيول اللي هما سينوسويدال. اما كيكون سينوسويدال يعني راه ماشي بجوجهم سينوس، ممكن يكونوا بجوجهم سينوس، ممكن بجوجهم كوسينوس، واحد سينوس واحد كوسينوس. ان سينيال سينوسويدال سي ان سينيال كيكون اما اون فونكسيون دو كوس ولا اون فونكسيون دو سين. ما كاينش كوسينوسويدال بحال واحد قال لي كوسينوسويدال، لا كاين سينوسويدال اما اون فونكسيون دو كوس ولا اون فونكسيون دو سين. اسيدي نكملوا. دونك بغينا دابا لا فالور افيكاس، ناخذ هاد الحمر هذا. بغيتي دابا انت لا فالور ماكسيمال، كتجي لهادي دير لا فالور ماكسيمال ديال من ديال يو ماكس، هي هادي يو ماكس. هادي هي يو ماكس، متفقين؟ ها هي شتي ولا لا؟ هادي هي يو ماكس. الحساب تقريبي عندي نورمالمون شحال من تدريجه عندي هنايا؟ ديفيزيون الاولى، ديفيزيون الثانيه، ديفيزيون الثالثه، والاخرى فين جات بالضبط يعني ديفيزيون وشي لعيبات قلال. فين جات تقريبا، فين جات هادي غنحاول نزومها باش تبان لكم. ها هي جات في التدريجه الثانيه. دونك عندي 3 تدريجات كبار وجوج تدريجات صغيورين، يعني بحال عندي شحال؟ بحال عندي 3.2 ديفيزيون، متفقين؟ حيت الديفيزيون شحال فيها 5 تدريجات صغيورين، 1 2 3 4 5. واحد جوج 3 4 5. الاخرى جات هنا يعني شحال؟ 0.2. متفقين؟ يعني تدريجه على 5. متفقين؟ تدريجه على 5 1 sur 5 هي 0.2. تري بيان. هادي تمثل كامله تدريجه قسمها على 5 عطيك 0.2. يعني من هنا حتى لهنا، يعني هاد المسافه هنا اللي كنقلبوا عليها هذه هي 0.2 تدريجه، 3.2 ديفيزيون. ولكن انا باغي بالفولت، غنضربها فين؟ غنضربها بيان سور في هاد السلم اللي عندي هنايا. كل تدريجه كتمثل 40 فولت. غنديرها بحال هكا، هانت ديفيزيون كتمثل لي 40 فولت، قاعده ثلاثيه. دونك 3.2 ديفيزيون شحال كتمثل لي؟ شحال كتمثل لي؟ هذه راه غنحط هنايا ونكتبها. دونك اكس هنايا هي 3.2 في 40، 3.2 ديفيزيون في 40 فولت على ان ديفيزيون. ديفيزيون كيمشي مع الديفيزيون كتبقى لي الفولت. 3.2 في 40 على واحد اللي هي 128 فولت. دونك هذه هي 128 فولت. دونك هنا غتخرج لك 128 فولت. بغيتي دابا افيكاس سهله، ياك انت عندك سينوسويدال ياك. اش كنعرفوا حنايا ملي كيكون واش كنسجل بعدا؟ ملي كيكون عندي ان سينيال سينوسويدال نكتبوها هنا. ملي كيكون عندي ان سينيال سينوسويدال راه يو ماكس كيكون سينوسويدال ايكال راسين دو يو افيكاس. دونك شنو هي يو افيكاس دابا؟ هي يو ماكس على راسين دو. صافي، يعني هي 128 سور راسين دو، 128 سور راسين دو 2 ايكالا 90.50 فولت. دونك هنا غنكتبها 90.50 فولت. بغينا دابا اي ماكس، نفس العمليه غير دابا غنخدم بالكاليبر الثاني. فين اي ماكس؟ نمسح هاد الشبع هذا غيتلفني. ها اي ماكس هو هذا اي ماكس. اي ماكس هو هذا اللي كاين، هو اللي جاي من هنا. هذا هو اي ماكس بهذا اللون. ها هو غنديرو بهذا اللون. دونك فين اي ماكس هي هاد البلاصه هادي. يعني شحال من تدريجه؟ 1 2 2.2. حيت هذه شوفوا فين جات اللعيبه هذه، شوفوا فين جات هذه، درت لها الاسقاط بالضبط، غنلقى جات هنا. شفتيها ولا لا؟ جات في الجوج، متفقين؟ جات في التدريجه الثانيه من التدريجه الكبيره. يعني عندي جوج تدريجات كبار وجوج صغيورين. دونك هي شحال؟ هي 3.2 تدريجه. دونك لقيت 3.2 ماشي 3 2.2 ديفيزيون 2.2 ديفيزيون ياك. وغنخدم دابا باش ديفيزيون ماشي ماشي امبير. غنخدم بهذا الكاليبر هذا. كل ديفيزيون كتمثل لي 5 امبير. غنكتبها هنا. دونك واحد ديفيزيون كتمثل لي 5 امبير. 2.2 ديفيزيون هي اللي كتمثل لي اي ماكس. كنقلب على فغي اي ماكس. دونك اي ماكس شناهي؟ هي هادي في هادي مقسومه على هادي.
دونك هي 2.2 ديفيزيون في 5 أمبير على 1 ديفيزيون. غتمشي ديفيزيون مع ديفيزيون كيبقى لك الأمبير. دونك هي 2.2 في 5، دونك هي 11 أمبير. هادي هي إي ماكس. شويه غيقولك جبد لي إي إفيكاس، هو سينوسويدال دونك نفس العملية. دونك إي ماكس هي غاسين دو إي إفيكاس. دافقين راه هاديك إي إفيكاس، جو ريبيت، راه هاديك إي إفيكاس راه هي اللي كنرمزو لها بإي، وهاديك إي ماك وهاديك إي إفيكاس راه هي اللي كنرمزو لها بإي. المهم خاصو يكونو ماجيسكول صافي. دونك دابا إي إفيكاس اللي غنقلبو عليها هنا هي إي ماك سو غاسين دو دو. شنو هي إي ماكس؟ هي 11 على غاسين جوج إيكال 7.77 أمبير. نكتبهم هنا. دونك هنا لقيت 11 وهنا لقيت 7.77 أمبير. دابا بغيتي لو ديفازاج. اش تفي شنو هو تفي هذا؟ لو ديفازاج ما بين الكورون طونسيون. فين هو دو ديفازاج؟ هذا شوف معايا، هادو ديفازاج كيفاش كيتحسب بهاد لا ميثود. بغيتي لو ديفازاج اللي كنرمزو اللي ممكن نرمزو ليه بحال هكا. غتشد هذاك دلتا تي، هذاك الروطار اللي قلت لكم نقول لك كيفاش تجبدوه ياك، وتضربو في اوميغا صافي، وتضربو في اوميغا. عارفين اوميغا شنو هي؟ اوميغا هي 2 بي ال تي. يعني فين ممكن نكتب على شكل عاوتاني، هي داك الروطار في اوميغا. اوميغا هي 2 بي ال تي، 2 بي ال تي، جوج علاقات. دونك اما دلتا تي في 2 بي ال تي اولا دلتا تي في اوميغا. بيان سور اوميغا باش كتكون براد بار سكوند. دونك اوميغا شنو هي؟ اوميغا نخدم هادي احسن ليا، ما عنديش اوميغا ولكن عندي لا بيريود. داكشي علاش جا هنا اول حاجه طلبها منك هي لا بيريود. جو كخوا نجي نشوف اي لا بيريود هي الثانيه، ولكن ماشي مشكل. الوغ دابا حنا بغينا في اش خاصني دلتا تي. فين دلتا تي؟ ها دلتا تي هي هادي هي من هنا حتى لهنا، هادي هي دلتا تي. دلتا تي اكزاكتومون جوج تدريجات، التدريجه الاولى والتدريجه الثانيه. هاهم التدريجه الاولى والتدريجه الثانيه، جوج تدريجات ياك. دابا غنمشي نخدم بالسلم هذا بالحساسيه الرأسيه، يعني لا سونسيبيليتي اوريزونتال، يعني الكاليبر ديال لو طون، لا سونسيبيليتي طومبوريل. دونك واحد ديفيزيون كيمثل هادشي او نيفو ديال لو طون، كيمثل ليا 0.2 ملي سكوند. باش نتاكد واش هو هذاك 2 ملي سكوند، ماشي كيمثل ليا 2 ملي سكوند. ماشي دابا ما عرفتش دابا في الساعه كنسجل دابا سيدي راه 2 شحال 21:38 زيدو الساعه، راه ناقصه بساعه، يعني 3 قل جوج. دونك 2 ملي سكوند. دونك دابا شحال لقينا حنايا من تدريجه؟ لقينا 2 ديفيزيون. المهم نشوفو مزيان. دونك هادي هي دلتا تي. دونك دلتا تي هي هادي في هادي مقسوم على هادي، هي 2 ديفيزيون في 2 ملي سكوند على 1 ديفيزيون. غتمشي ديفيزيون مع ديفيزيون غتبقى ليا 2 في 2 هي 4 ملي سكوند. هادي دلتا تي. حنا بغينا حنا باغيين فيش قلنا فيه شناهي هي دلتا تي في 2 بي ال تي. اش خاصني دابا؟ خاصني هاد التي ملي غنجبدو لا بيريود. هاد لا بيريود شنو هاد لا بيريود؟ هاد لا بيريود راه هو لا بيريود ديال اي، هو لا بيريود ديال اي. خذ لا بيريود اللي بغيتي صافقين، خذ اللي بغيتي. علاش؟ باش عرفناهم، حيت دلتا تي ما تغيرات. شوف راه دلتا تي من هنا لهنا صافقين، ماشي من هنا فقط. شوف دلتا تي ما كتغيرش ملي دلتا تي كتكون ثابته. شوف راه من هنا لهنا، وهو من هنا لهنا، هو من هنا ما كيتغيرش. بمعنى اخر لا بيريود ديال اي هو لا بيريود ديال اي، لا بيريود ديال الطونسيون هو لا بيريود تاع الكورون عارفين. دونك جو ريبيت، شوف انت ملي كتكون خدام هنا غتخدم اما بهاد الكاليبر، غتخدم اما بهاد الكاليبر اولا بهاد الكاليبر. ملي كتكون خدام افقيا غتخدم بهاد الكاليبر ديال لو طون صافي. دونك انت بغيتي لا بيريود، دونك اما غتخدم بالكورون اولا تخدم بالطونسيون، حيت حنا قلنا لا بيريود بحال علاش؟ حيت دلتا تي ما تغيراتش، ما كتغيرش بيان سور. دونك نخدمو على اي. شوف لا بيريود هو من هنا حتى لواحد هاد النقطه ما تعاودتش هنايا. دونك هاد النقطه ما يمكنش ناخذ هاد النقطه هادي، ما خداماش ليا. ناخذ شي نقطه تكون واضحه.
دونك هنا فورسيمون من احسن حاجه وهو غنخدم بالطونسيون صح هنا. علاش؟ حيت الكورون هاد النقطه هادي ما تعاودش، هادي ما تعاودش. شوف هادي نورمالمون خصها تكون هنا، تجي هنا. يعني هنا مفروض علي بغيت نخدم بالكورون، عندي الحق، ولكن ما غيفيد لي بوالو. دونك هنا غنخدم بالطونسيون. طونسيون عندي واحد النقطه معاوده هاي من هنا حتى لهنا. هذا هو لا بيريود. دابا لا بيريود ديال من ديال الطونسيون راه كيساوي البيريود تاع الكورون، كيساوي داك البيريود اللي حنا كنقلبوا عليه. شحال كيساوي هاد لا بيريود؟ شنو قلنا ملي كنخدمو هكا كنخدم بلو طون بالكاليبر ديال لو طون. ملي كنخدم هكا غنخدم اما بي اما بي على حساب اللي انا خدام به. الوغ شحال من تدريجه عندي هنايا باش نعرف لا بيريود ديالي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عندي 10 تدريجات. نمشيو دابا هاهما عندي سيدي 10 تدريجات. دونك واحد ديفيزيون كيتمثل ليا 2 ملي سكوند. دونك 10 لي ديفيزيون هما اللي كيمثلوا ليا تي. دونك تي شناهي؟ هي 10 ديفيزيون في 2 ملي سكوند على واحد ديفيزيون. ديفيزيون مع ديفيزيون دونك هي 20 ملي سكوند. 2 في 10. ودابا غنمشي نعوض هنايا دلتا تي لقيناها شحال؟ لقيناها 4. دونك هادي غنعوضها ب4. 2 بي هي ب 2 بي. هاد 2 بي من هنا من غيجي الراديون متفقين؟ حيت نورمال الفو باش كتكون هاد في كتكون اما بالراديون اما بالدوغري. هاد 2 بي اللي غتجي مع الراديون راه كنقولوا 2 بي نورمالمون راه 2 بي راديون ماشي 2 بي، راه 2 بي راديون سور تي. تي شحال هي 20. غتقولي واش ما حولتيش؟ وراه دلتا تي هادي بالملي سكوند وهادي حتى هي بالملي سكوند. علاش غنحول؟ غيمشي الملي سكوند مع الملي سكوند. دابا نضرب الحسيبه 4 في 2 بي على 20 عطاك شحال؟ غتعطيك 1.25 راديون. اولا نخليها بداك الحساب العادي اللي كطيح الكالكولاتريس العجيبه. عطاك هي 2 بي سور 5 راديون بيان سور. هذا راديان ولكن هو راه باغي بالدوغري. جا هنا ودار لك هاد التوجيهات شفتها ولا لا؟ باغيها بالدوغري وحنا كنعرفوا كيفاش نحولوا من الدوغري للراديون. ها هي هانت اش كنعرفوا حنا الدراري؟ كنعرفوا بانه واحد بانه 180 درجه كتمثل بي. دونك 2 بي على 5 اللي كنقلب عليها هي اللي غتمثل ليا في بالدوغري. قاعده الثلاثيه. دونك في بالدوغري التحويل هذا عادي، هذا لا علاقه لي بالاس اي، هذا بالماتش. دونك هي هذا في هذا مقسوم على هذا هنا في وهنا غدير القسمه. دونك هي 2 بي على 5 في 180 دوغري على بي وضرب الحساب. دونك تعطيك 2 بي سور 5 فوا 180 سور بي. دونك صافي 72 دوغري اللي خاصها تخرج لك. وخاصك تاكد بانها خاصها تخرج بوزيتيف. علاش؟ غنقولك علاش. لانه هنا شكون اللي اون روطار؟ شكون اللي اون روطار؟ واش الكور ولا الطونسيون؟ شكون اللي معطل هنايا؟ انت اللي معطل. شكون انا سيدي هنا؟ شوف حتى خاصك تكون عندك لانتويسيون. شي تصور معايا كون ضربتي الحساب وخرجت لك فيه نيجاتيف، غتعرف بانه اوتوماتيكمون بانك خاطئ. علاش؟ فهمتي؟ هذا هو الكورون ياك، هذا هو الطونسيون باردون، هذا هو الطونسيون ياك. نعادم الطونسيون دازت واحد المده عاد نعادم الكورون. دونك شكون اللي معطل؟ الكورون ولا الطونسيون؟ اللي معطل هو الكورون. ما معنى الكورون معطل؟ يعني هاد لو سيركوي اللي درنا ليه لا فيزواليزاسيون سي ان سيركوي اندكتيف. ما معنى سيركوي اندكتيف؟ يعني كيكون خاص تكون في اكبر من او يساوي، خاص تكون بوزيتيف. ما معنى تكون بوزيتيف؟ يعني 70 30 40. وفي الكا بور في الكا ايديال خاصها تساوي بي على جوج، ما خاصهاش تخرج نيجاتيف. حنا كنت باغي ندير اكزرسيس صغير ساعه. شوف راسمين لك هكا، داير لك واحد دير هكا والاخر جاي دير هكا، وداير لك هذا راه اي وداير لك هذا اي. نعادم الطونسيون دازت واحد المده عاد نعادم الكورون. شكون اللي معطل؟ معطل هذا. ما معنى الكورون معطل؟ لو كورون اون روتار سيتادير
هذا سيت ان سيركوي اندكتيف. معنى سيركوي اندكتيف؟ يعني فيه لا بوبين، متفقين؟ ولكن اندكتيف ماشي بيغمون اندكتيف، فيه لا بوبين وداخله مع حتى شويه لا ريزيستانس. يعني في ديالو هاد في ديالو بويسكو لو كورون مولي اون روتار خاصها تخرج لك بوزيتيف، متفقين؟ بمعنى اخر تخرج 30 40 50، وكما كانت هاد لا ريزيستانس خاصها تخرج لك 90. شحال خرج لينا هنا؟ خرجت لنا 72. بمعنى اخر كيعني هذا كيعني بانه سيت ان سيركوي اندكتيف. علاش؟ لان الزاويه بوزيتيف وكاينه لا ريزيستانس. ماشي بيغمون اندكتيف، اندكتيف هذا سيت ان سيركوي اندكتيف. صافي لا بيريود، شحال كاينه لا بيريود؟ لقينا 20 ملي سكوند. لا بيريود بغا بسكوند، دونك غتكتب شحال هنا؟ غتكتب 20 في 10 أس ناقص 3، حيت نتا حنا خرجنا حنا شحال خرجنا حنا؟ خرجنا 20 ميلي، 1 ميلي سكوند هو 10 أس ناقص 3 سكوند. هادي شحال خرج لينا؟ خرج لينا 72 دوغري. لا فريكونس باينه، لا فريكونس هادي هي 1 على لا بيريود، هي 1 على 20 في 10 أس ناقص 3، هي 1 على 20 10 أس ناقص 3، هي 50 هرتز. وهادي لا فريكونس اللي كنخدموها حنا في المغرب. دونك انا كملت لكم لا كيسيون رقم 1، بانت لي فاهمه يدار، ماشي شي فاهمه يدار بصح شويه وصافي. دونك ندير واحد ريكابيتولاتيف تم 21 دقيقه. تبارك الله جيت نجاوب على لا كيسيون. ودابا تصوروا معايا جيت نجاوب كل واحد نجاوب لي على لا كيسيون، نديرو فين نوليو، ولكن ماشي مشكل انا معاكم. شوف اش قلنا هنا؟ سونسيبيليتي فيرتيكال ou bien الكاليبر ديال الكورون ديال الطونسيون. هنا سونسيبيليتي اوريزونتال تاع لو طون. كنحسب التدريجات هنا او هنا وكنضرب في الكاليبر ديالي. بغيتي الديفازاج اللي كنرمزو ليه حنا بارفوا بهكا، كيكون اما بالدوغري اما بالراديون، وهو داك الروتار في اوميغا. الري هو الروتار. شنو اوميغا؟ اوميغا هي 2 بي على تي. هذه بعدا من جبتها؟ شوف اوميغا شناهي؟ هي لا بولساسيون. هذه هي لا بولساسيون. باش كتكون بالراديون بار سكوند. اش كتساوي لا بولساسيون؟ هي 2 بي على تي، اللي هي 2 بي لا كتساوي بعدا 2 بي فوا اف. هي الاولى نوريكم من جات بعدا. هي 2 بي فوا الفريكونس، ياك؟ هي 2 بي فوا شنو الفريكونس؟ الفريكونس هي 1 على تي، الفريكونس هي 1 على البيريود، دونك هي 2 بي على تي. باش تكون هذيك تكون بيان سور بالراديون بار سكوند، هذه لا بيريود كتكون بالسكوند، وهاد الفريكونس كيكون بالهرتز. هادشي كلشي عارفو، كلشي عارف هادشي.